النهارده هنعمل مع بعض كيكه يوميه حلوه جدا ببيضتين 2 بس وشويه مكونات بسيطه، وهتطلعوا الكيكه القمر دي. كيكه هشه ومرتفعه وسكرها مظبوط جدا وما فيهاش اي ريحه زفاره خالص، وهنعملها كمان في اقل من 5 دقايق. شايفين شكلها حلو قد ايه؟ مش هطول عليكم كتير، بس قبل ما نبدا فيديو النهارده لو اول مره تشوفوني ما تنسوش تشتركوا في القناه وتحطوا لايك للفيديو. تعالوا على طول نشوف الطريقه والمقادير. مكونات الكيك بتاعنا النهارده بسيطه جدا وما فيهاش اي تعقيد خالص. هنحتاج 2 بيضة في حرارة الغرفة، هنزود عليهم رشة صغيرة جدا من الملح عشان تظبط الطعم، وهزود عليهم كمان ظرف فانيليا واحد بس او نص معلقة صغيرة من الفانيليا. هنقلب البيض والفانيليا كويس مع بعض، وبعدين هضيف عليهم كوباية الا تلت سكر. تقدروا كمان تقللوا كمية السكر لنص كوباية بس. اهم حاجة نستخدم سكر يكون لونه فاتح عشان ما يأثرش على لون الكيك. هنقلب بقى البيض والسكر كويس جدا مع بعض لحد ما نوصل للقوام اللي انتوا شايفينه ده. عايزين القوام بتاعهم يبقى كريمي ويعملوا فوم كده ولونهم يبقى فاتح، ده هو اللي بيخلي القوام بتاع الكيكه بتاعتنا يبقى هش ومرتفع. هزود كمان نص كوبايه زيت، ويفضل الزيت اللي احنا هنستخدمه يكون نوعه كويس وكمان ملهوش اي ريحه خالص، لان الزيت طبعا من الحاجات اللي بتاثر جدا في طعم وريحه الكيك، فلازم نستخدم زيت ما يكونش له ريحه وكمان يكون لونه فاتح. هنضيف الزيت ونبدا نقلب كويس جدا. هنلاقي بقى القوام بتاع الكيك تقلب بقى بالشكل ده. دلوقتي هنضيف كوبايه الا ربع من عصير البرتقال. نقدر بقى نستخدم عصير برتقال فريش او عصير برتقال معلب، او كمان نستخدم اكياس التانج دي ندوبها في ميه كده ونستخدمها. هضيف معاهم كمان معلقه كبيره من بشر البرتقال، وهنقلب كويس جدا. في المرحله دي بنقلب كويس عشان السكر لو ما دابش في الاول مع البيض بيدوب في الوقت ده. ولو مش متوفر عندنا كمان عصير برتقال هنستبدله بكوبايه الا ربع حليب. دلوقتي هنوقف تقليب وهنبدأ نضيف الدقيق. هنحتاج النهاردة كوبايتين دقيق فاخر او دقيق متعدد الاغراض. هستخدم منه كوبايتين بس. الدقيق بتاعنا بنخله مرتين كويس جدا قبل الاستخدام. هنضيف في الاول كده نص كمية الدقيق، وهضيف عليها معلقة كبيرة من البيكنج باودر وزنها 16 جرام، او هنضيف ظرف بيكنج باودر كامل وزنه 16 جرام، وهنبدأ نقلب في اتجاه واحد بالشكل ده. نحاول كمان نقلب بالراحه عشان ما نخرجش الهواء اللي بيدخل جوه عجينه الكيك. هضيف بقى باقي كميه الدقيق اللي معايا، وهبدا اقلب كويس جدا زي ما اتفقنا نقلب في اتجاه واحد كده عشان ما نخرجش الهواء اللي بيدخل جوه الكيك. وطبعا الدقيق اللي احنا بنستخدمه لازم يكون منخول كويس جدا مرتين، ده بيساعد ان الهواء بيدخل جوه فراغات الدقيق والكيك بتاعنا يطلع هش ومرتفع. هنقلب كده لحد ما الدقيق يختفي، واول ما الدقيق بيختفي بنوقف تقليب. شايفين قوام الكيكه تقيل ازاي؟ دلوقتي بقى هنضيف له مكون صغير هيفرق جدا معاكم في قوام الكيك وهيخليه كمان هش ومرتفع اكتر. هنضيف ربع كوبايه من الميه المغليه. الميه هتكون سخنه جدا لسه نازله حالا من على النار. هنضيف الميه المغليه ونبدا نقلب كويس جدا. الميه المغليه طبعا هتفرق معاكم جدا في قوام الكيك، وهتفتح الكيكه وتخليها مرتفعه وهشه. هنقلب بقى المكونات بتاعتنا كويس مع بعض، وبعد كده هنوقف تقليب خالص. شايفين قوام الكيكه اتعدل وبقى عامل ازاي؟ هو ده القوام المظبوط اللي عايزين نوصله. ناخد بس السباتولا كده ونقلب الجوانب ونقلب من تحت لفوق عشان نتاكد ان مفيش اي دقيق مترسب معانا تحت. هنجهز بقى صينيه مقاس 22 نبطنها كويس جدا بماده دهنيه ودقيق، وهنبدا نحط فيها خليط الكيك. وافضل حاجه تبطنوا الصينيه بتاعتكم بزبده ودقيق، مستحيل الكيكه تلزق ابدا في الصينيه. بعد ما بنحط خليط الكيك في الصينيه هناخد الصينيه نخبطها قدامنا كده خبطتين 3 عشان لو فيها اي فقاقيع هوا تخرج منها. وهناخد بقى الكيك بتاعنا عشان نسويه. بالنسبه للتسويه هندخل الكيك فرن سخن على درجه حراره 180. هنحطه في الرف الوسطاني والفرن يكون شغال من تحت بس. لو ما عندناش كمان تايمر في الفرن هنهدي النار خالص او نخليها على درجه حراره اقل من المتوسط. هنحط الكيك في الرف الوسطاني، الفرن يكون شغال من تحت بس، مش هنفتح على الكيك خالص وقت التسويه. بعد ما بيعدي 35 دقيقه من وقت الخبز نقدر نختبرها بخله. لو الخله بتاعتنا طلعت نضيفه يبقى كده خلاص الكيك بتاعنا استوى زي الفل. هتاخد معانا تقريبا من 40 ل 45 دقيقه بالظبط وهنلاقيها استوت. في الاخر خالص لو ما اخدتش لون ذهبي من فوق بنولع عليها الشوايه اقل من دقيقه عشان تاخد لون ذهبي من فوق. اهم حاجه بس ما نفتحش عليها خالص وقت التسويه.
وهتطلع معاكم بقى بالجمال والحلاوه اللي انتوا شايفينها دي. الكيكه هشه وطريه جدا، عامله زي النايتي بالظبط، سكرها مظبوط جدا، وكمان ما فيهاش اي ريحه زفاره خالص. جربوها بنفس الطريقه كده وانا متاكده ان هي هتعجبكم. هسيب لكم كمان كل مكونات وصفه النهارده مكتوبه في صندوق الوصف. وبس انا كده خلصت فيديو النهارده. بتمنى الفيديو يكون عجبكم واستفدتوا منه، ولو اول مره تشوفوني ما تنسوش تشتركوا في القناه وتحطوا لايك للفيديو، واشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد. مع السلامه.